كم مرة حسيتي إنك أنت وابنك عايشين نفس الدوامة؟ ابنك مراهق عنده ADHD وأنت كمان عندك ADHD، وبتشوفي حالك فيه، بتعلقي مثله بين المثالية المرهقة وتكديس المهام والإحساس بالفشل وقت ما توصلي للي بدك إياه، وبتلاقي حالك تعبانة غضبانة منهكة نفسيا مثل ابنك تماما. الحقيقة إنه الصراع مش بس عنده، صراع عندك أنت كمان، ولازم نبلش من هون، منك أنت، حتى نقدر إنه نساعده إله. لهيك نحن عملنا جلسات ال coaching الجماعية للأهل حتى تقدري تساعدي حالك، تقدري تساعدي ابنك، وتحققوا التوازن سوا. اسألوا عن هيدي الجلسات، دايما بتسألوا عن العلاج، والله هيدا هو العلاج. الرابط بال bio، أو اكتبي كلمة أهل بال comments حتى نبعت لك التفاصيل.